السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لا كيسيون 4. علاش؟ لان في لا فيديو اللي فات خدمت معكم لامبليكاسيون دو بروبوزيسيون، درت معكم لا ديفينيسيون لي زيكزامبل، وخدمت معكم هاد لابليكاسيون هادي حتى لا كيسيون 3. في هاد لا فيديو هادي غنحاول نخدم معكم هاد لا كيسيون 4، هاد لي رومارك ليكزامبل، هاد لا بروبوزيسيون هادي وهذا الشيء اللي كاين هنا. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لوبيراسيون الخامسه اللي هي ليكيفالونس دو بروبوزيسيون. نرجع دابا لابليكاسيون تاعنا. دونك غنحاول نخدم معكم هاد لا كيسيون 4 هادي. Donc, la question 4, on a soit x, le couple xy appartient à r carré. Tel que la valeur absolue de x inférieure à 1 et la valeur absolue de y inférieure à 1. وقالوا لنا مونطريو هاد لينيغاليتي هادي. مزيان، علاش هادي حطيت ولا تحطات في هاد لابليكاسيون؟ لانني نقدر نعتبر هادي بي وهادي كيو. دونك هاد لا كيسيون راه بحال قالوا لنا مونطريو بان راه بي، لا بحال قالوا لنا مونطريو بان هاد لامبليكاسيون هادي بي امبليك كيو راها فري. علاش هنا نقدر نعتبرها امبليكاسيون؟ لان الا ما كانش هاد الكونديسيون هادي اصلا ما غاديش تكون هاد لا بروبوزيسيون هادي ما غاديش تكون، ولا هاد لا فورم هادي ما غاديش تكون مديفيني. علاش؟ لان الا ما كانش هاد جوج تاع لي كونديسيون غادي تولي ديك 1 موا اكس كاري و 1 موا y كاري غادي يوليو نيجاتيف وما عنديش الحق ندير لهم الراسين كاري. مزيان، دونك غندير هنا تيل كو لا فالور ابسولو تاع x انفيريور من 1 et la valeur absolue تاع y inférieure من 1. مزيان، واشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري هاد لينيغاليتي هادي. غندير هنا اي مونطرون كو اشنو خصنا نمونطريو؟ بان الراسين كاري تاع 1 موا اكس كاري بلس الراسين كاري تاع 1 موا y كاري هادشي كامل يتنفيو من 2 الراسين كاري مزيان. دابا هادي خصني نمونطريها ساشون واش خصني نمونطري هادي. مزيان، سيتادير شنو خصني نمونطري؟ الا رديتو معايا البال هاد الكونتيتي هادي راها بوزيتيف وهادي حتى هي راه بوزيتيف بجوجهم بوزيتيف. دونك باش نمونطري بان هادي راه سيبيريور من هادي يكفي انني نمونطري بان هادي او كاري راه سيبيريور من هادي او كاري. لوردر ما غاديش يتغير الا رفعت او كاري. علاش؟ لان بجوجهم هاد لي كونتيتي بجوجهم سون بوزيتيف. دونك باش نمونطري هادي يكفي انني نمونطري بان هادشي او كاري انفيريور من هادشي او كاري. مزيان، وباش نمونطري عاوتاني هادي بمعنى اخر سيتادير شنو خصني نمونطري؟ يكفي انني نمونطري بان هادي موا هادي راها بوزيتيف ولا هادي موا هادي راها نيجاتيف. دونك يكفي انني نمونطري. غندير انا ديما، انا عزيز عليا ناخذ الكبيره ناقص الصغيره باش الا كانت شي ايدونتيتي روماركابل بلا ما نفاكتوريزي بالموا وداكشي. دونك يكفي انني نمونطري بان هادي موا هادي راها شي حاجه بوزيتيف. موا هادشي او كاري يكفي انني نمونطري هادشي مالو راه سوبيريور من زيرو، حيت الا مونطريت هادي دونك راني مونطريت هادي دونك راني مونطريت هادي. علاش؟ لان هادو كلهم بحال. دابا شنو غندير؟ غنحاول دابا نمونطري هادي. مزيان، قلنا دابا شنو غندير؟ نحاول نمونطري بان هادشي راه بوزيتيف.
يلا نحاول نحسب هادشي. واخا نعاود نكتب بعد هادشي. قلنا شنو؟ هادشي اتيكال يلا جوج او كاري هي 4. هادشي او كاري غتعطينا الراسين كاري غيطير مع او كاري موا. وما تنساوش بان هذه راها ايدونتيتي روماركابل ا بلس بي لو تو او كاري. دونك هي ا كاري غتعطينا هي 1 موا اكس او كاري بلس هاد بي او كاري غتعطينا هي 1 موا او كاري بلس 2 ا بي. مزيان. كاتخا هي هاد ان ها هي موان هادي راه ايدونتيتي روماركابل. دونك غتعطينا 2 او كاري اللي هي 4. هادي راه ايدون اكس بلس يكغيك لو تو او كاري هي اكس او كاري بلس يكغيك او كاري بلس 2 اكس يكغيك موان 1 بلس 1 هي 2 مع هاد الموا هي موان 2. الموا مع الموا تعطينا بلس اكس كاري. هاد الموا يكغيك كاري مع هاد الموا هي بلس يكغيك كاري. وهاد الموا مع هاد البلس تعطينا موان 2 الراسين كاري تاع 1 موا اكس او كاري فوا الراسين كاري تاع 1 موا يكغيك او كاري. مزيان. هنايا غنرجع الدينوميناتور كومان غتعطينا هي 4 على 4. مزيان. هاد 4 غنحتفظ غير بوحدها غتمشي لنا هاد 4 مع هاد 4 دونك شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا 4 ولكن نردو مع البال هنا درت واحد ليرور هي خصني ندير هنا لي بارونتيز. دونك غتعطينا موان اكس او كاري موان يكغيك او كاري موان 2 اكس يكغيك موان 2 بلس اكس او كاري بلس يكغيك او كاري موان 2 مزيان. يلا حاولت تبع معكم. هاد 4 موان 2 راه هي 2. هادي غتمشي مع هادي وهادي غتمشي مع هادي غتبقى لنا موان 2 اكس يكغيك موان 2 الراسين كاري تاع 1 موا اكس او كاري فوا 1 موا يكغيك او كاري. مزيان. الا رديتو معايا البال هنايا دابا شنو خصنا شنو هو الهدف تاعي؟ هو هاد الكونتيتي هادي اللي كتساوي هادي خصني نمونطري بان هادشي خصني نمونطري راه بوزيتيف. هادي مونطري خصني نمونطريها. دابا واش كتبان لكم بان هاد الكونتيتي هادي واش هي بوزيتيف؟ صراحه صعيبه باش تبان لك بان هادي راها بوزيتيف. ولكن نتبعوا ما شنو غندير. عندي هنا موان 2 وعندي هنا البرودوي موان 2 ا بي. شي حاجه فيها موان 2 ا بي هي ليدونتيتي روماركابل ا موان بي لو تو او كاري. دونك ها هي موان 2. دونك غنعتبر هذه هي ا وهذه هي بي. دونك غتعطينا موان 2 ا بي. اشنو خصها باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ خصها هذه او كاري. خصني هنايا شنو خصني؟ دابا راه عندي هنا موان 2 ا بي. شنو باقي خصني بلس ا او كاري بلس بي او كاري. معنى اخر هذه هي ا خصني هذه او كاري. اشنو هي ديك او كاري؟ راه هي 1 موا اكس او كاري. هذه راه ما عنديش زدتها ولكن ردوا معايا راه في الاخر غادي نقصها بلس بي او كاري. شنو هي دي او كاري؟ هي 1 موا يكغيك او كاري. انا باش يبان لكم هادشي هادي غنكتبها موان 2 الراسين كاري تاع 1 موا يكغيك او كاري. مزيان. هاد 2 ها هي بلس 2 موان 2 اكس يكغيك. تبعوا معايا هاد الكونتيتي هادي ما كانوش عندي زدتهم دونك خصني نقصهم. ناقص 1 موا اكس او كاري ناقص 1 موا يكغيك او كاري. هادو زدتهم نقصتهم. علاش زدتهم؟ باش تبان ليا بان هادي كامله من هنا حتى لهنا راها ايدونتيتي روماركابل. وعلاش بالضبط ايدونتيتي روماركابل؟ لان في هذيك او كاري غتعطيني شي حاجه بوزيتيف. دونك غتعطينا ايتيكال شنو؟ نتمنى تكونوا باقيين شادين معايا الخط. دونك غتعطينا هذه كامله قلنا راه هي ايدونتيتي روماركابل هي الراسين كاري تاع 1 موا اكس او كاري موا. علاش موا؟ لان عندي هنا موان 2 الراسين كاري تاع 1 موا يكغيك او كاري لو تو او كاري.
نشر هادي دير هادي الديفلوبمون غتلقى هادشي. هادي او كاري راه هي هادي، بي او كاري ها هي، موان دو ا فوا بي ها هي. مزيان، غنمشي نحاول نسامبليفي هادشي اللي عندنا. بلوس 2 موان 2 اكس ايكغيك، ها موان زان، موان مع الموان بلوس اكس كاري، موان زان بلوس يكغيك كاري. هاد الكونتيتي هادي هادشي او كاري راه تهنيت منه. علاش؟ لان بوزيتيف. ما تنساوش راه بغيت نمونطري بان هاد لا ديفيرونس اللي هو هادشي كامل، هادشي كامل او كاري راه هو هادشي. خصني نمونطري راه بوزيتيف. هادي تهنيت منها راه فيها او كاري دونك راه بوزيتيف. شنو بقى ليا؟ مزيان، هنا موان زا هي موان 2 مع 2 مشات. دوك اش غتبقى ليا؟ غتبقى ليا اكس او كاري بلس يكغيك او كاري موان 2 اكس يكغيك، اكس او كاري بلس يكغيك او كاري موان 2 اكس يكغيك. هاديك راه هي اكس موا يكغيك لو تو او كاري. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. يلا تبعو معايا. كي داير هاد الكونتيتي هادشي، هادي راها بوزيتيف. مزيان، وكي داير هاد الكونتيتي هادي، حيت عندي او كاري، ملي كيكون عندي شي كونتيتي ما كيهمنيش واش بوزيتيف ولا ني، ولكن ملي كيكون هاد ليكسبوزو ملي كيكون بير، دونك ديك الكونتيتي كامله راه بوزيتيف. مزيان، ولا سوم تاع دو غيال بوزيتيف كيفاش كيكون بوزيتيف. نقدر نزيد نكتب اوما هادي سيبيريور من زيرو وهادي سيبيريور من زيرو، الور لا سوم غيكون سيبيريور من زيرو. دونك هاد الكونتيتي هادي كي دايره راه سيبيريور من زيرو، دونك هنا مونطريت بان هادي سيبيريور من زيرو، دونك هادي فري، دونك هادي فري، صافي راه سالينا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نقدر نزيد نكتب هنا واحد بار سويت، نكتب داك الشيء اللي قالوا لي تمايا. دونك هذاك لينيغاليتي كامله هادي كامله راه، دونك نكتب دونك هادي زعما راه فري. وهذا الشيء ما تنساوش هاد الكونديسيون هذا، حيت الا ما كانش هذا راه ما غاديش يكون هذا الشيء مديفيني، ما غاديش تكون هاد الكونتيتي هادي مديفينيه. مزيان، نمشي معكم لهاد لي رومارك هادي. مزيان، دونك شوفوا معايا لي رومارك ولا غير رومارك. قالوا لنا بان هاد لي فراز سويفون راه اون لو ميم سونس. هادوك بخمسه راه عندهم نفس المعنى. هاد بي امبليكو هادي كنقراوها بي امبليكو. نقدروا نقراوها بطريقه اخرى. شنو هي نقولوا بور كو لا بروبوزيسيون بي باش تكون ديك الاولى صحيحه ضروري خص تكون دي كو اي فري. هاد بي امبليكو نقدروا نقراوها بميثود اخرى، بطريقه اخرى. كيفاش هاد الطريقه؟ هي نقولوا بان بور كو لا بروبوزيسيون الاولانيه تكون فري ضروري الفو كو هادي كو حتى هي تكون فري. او لا الطريقه الثالثه هي نقولوا بان باش تكون لا بروبوزيسيون الاخرى هادي كو باش تكون هادي فري il suffit باش تكون ديك الاولى يكفي انها تكون ديك الاولى فري. الطريقه الرابعه هي نقولوا بان هاد لا بروبوزيسيون كو راه كونديسيون نيسيسير باش تكون ديك لا بروبوزيسيون الاولانيه اللي هي بري فري. ولا لا ميثود الاخرانيه هي نقولوا بان هاد بي هذا راه كونديسيون سيفيزون بور كو لا بروبوزيسيون الاخرانيه اللي هي كو في هاد الحاله سوا فري. هادو كاملين قراءات نقدروا نقولوا تاع لامبليكاسيون. ها خدينا واحد ليكزومبل هنايا. ليكزومبل اش يقول لنا بان اون سي كو لامبليكاسيون سويفونت اي فري. شنو هي لامبليكاسيون اللي فري بعدا؟ بانه الا كان عندنا واحد تريونغل ا بي سي ايكويلاتيرال، الا كان ايكويلاتيرال الور ولا دونك ولا امبليك بان ا بي سي مالو راه غادي يكون تريونغل ايزوسيل في تو لي سومي. نسيبوزي هذا بانه ايكويلاتيرال. ايكويلاتيرال بالعربيه هي متساوي الاضلاع.
الا عندي هذا ايكويلاتيرال راه امبليك بان غيكون هذا الا بي سي غيكون ايزوسيل في بي، غيكون ايزوسيل في سي، وغيكون ايزوسيل في البوان ا. مزيان. دونك الا بغيت نستعمل هاد لي رومارك نقدر نقول بان لا كونديسيون ا بي سي est un triangle équilatéral راه suffisante باش يكون ايزوسيل. الا عندنا هذا ايكويلاتيرال هاد الكونديسيون هذا راه كافي، راه سيفيزون باش نقول بان هذا ا بي سي راه ايزوسيل. مزيان. ونقدروا نقراوه بطريقه اخرى نقولوا بان ا بي سي تريونغل ايزوسيل هاد الكونديسيون هذا راه نيسيسير باش يكون ايكويلاتيرال. باش يكون عندي واحد تريونغل ايكويلاتيرال راه ضروري بعدا خص يكون بعدا ايزوسيل. مزيان. نمشي معكم لهاد لا بروبوزيسيون هادي. مزيان. لا بروبوزيسيون كتقول لنا بان هاد جوج تاع لي بروبوزيسيون، هاد جوج تاع لي زامبليكاسيون راه سون فري. لا بروبوزيسيون كتقول لنا بان هاد لامبليكاسيون هذا الا عندي هاد لا بروبوزيسيون هادي راه امبليك هادي. هاد لامبليكاسيون اي فري. وكاينه واحد لا بروبوزيسيون اخرى حتى هي فري، هي هادي. هي الا عندي هاد لا بروبوزيسيون هادي راها امبليك، ردوا البال، امبليك هاد. مزيان. نرجعوا للاولى، نساو عليا دابا هاد لا بروبوزيسيون تاعنا، نرجعوا غير الاولى. دابا السؤال اشنو عندنا هنايا؟ الا عندي كلكو سوا وعندي هنا لامبليكاسيون، عندي الحق نفرق ديك كلكو سوا، عندي الحق نقول بحال كنشر هاد بورتوت على هاد لي بروبوزيسيون بجوج. شوفوا لا بروبوزيسيون اشنو قلنا؟ الا كانت هادي فري الور تا هادي غادي تكون فري. اشنو درنا هنايا؟ عندي هنا بورتوت وعندي هاد لامبليكاسيون اونتر بارونتيز. ردوا البال شنو درنا؟ هذيك بورتوت فرقناها، درنا بورتوت اكس ابارتين او تيل كو ا دو اكس امبليك بان بورتوت اكس ابارتين او اون بي دو اكس. فرقنا ديك كلكو سوا. مزيان. دابا السؤال واش عندي الحق نرجع؟ واش الا كانت عندي كلكو سوا مفرقه واش عندي الحق نجمع بنا اخر؟ واش عندي واش هادي امبليك هاد الاولانيه هادي؟ شوفوا معايا هاد لا ريسيبروك هذا. اشنو قلنا هنايا؟ بان هاد لا ريسيبروك هادي الثانيه هادي امبليك الاولى. مالو ني با توجور فري. داكشي علاش درنا غير لامبليكاسيون ولا درنا السهم غير لا تجي. ما عنديش الحق نرجع، ماشي ديما صحيحه. ها هو واحد ليكزومبل اللي كيقولنا بانها راه ماشي ديما صحيحه. تبعوا معايا هنا لا بروبوزيسيون كتقول لنا هنا il existe un élève qui n'aime pas les maths. نفترضوا بان عندنا واحد لا كلاس، في ديك لا كلاس il existe au moins واحد ليليف اللي ما كيبغيش الرياضيات، ما كيحملش الرياضيات. مازال ما كملتش لا بروبوزيسيون. اولا و عندي هنا ديجونكسيون و توت لي زيليف ايم لا فيزيك. دابا هاد لا بروبوزيسيون هادي il existe au moins واحد لواحد اللي ما كيبغيش لي مات و تو لي زيليف ايم ولا ايم لا فيزيك. دابا هاد لا بروبوزيسيون هادي راها نامبليك با هاد لا بروبوزيسيون الاخرى توت لي زيليف نيم با لي مات اولا كلهم كيبغيو الفيزيك. وقفوا لا فيديو وقراو ديك لا بروبوزيسيون مزيان باش تفهموها. لا بروبوزيسيون هي هاد الاولانيه هادي. واش هادي لا بروبوزيسيون تقول لنا بان هاد لا بروبوزيسيون هادي راها نامبليك با هاد لا بروبوزيسيون هادي. علاش؟ شوفوا معايا هاد لا بروبوزيسيون هادي. الا رديتو البال هذيك لا بروبوزيسيون راها كتكون مناش من ديجونكسيون تاع دو بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون الاولانيه هي il existe un élève qui n'aime pas les maths و راه كاينه واحد الاو تمايا و توت لي زيليف ايم لا فيزيك.
فوقاش كيكون ديسجونكسيون فري؟ واش بالضروره خصهم بجوجهم يكونوا فري؟ لا، يكفي ان تكون عندي او موا الا كانت غير وحده فيهم فري، دونك لا بروبوزيسيون كامله لا ديسجونكسيون كامل كيكون فري. مزيان. دونك ديك لا بروبوزيسيون اللي دابا مسيليكسيونا بالصفر راه تقدر تكون فري غير حيت ديك الاولى فري. دونك نقدر ديك لا بروبوزيسيون باش تكون فري نقدر تكون غير ديك الاولى. شنو هي الاولى؟ هي من هنا لهنا، سمحوا لي، من هنا لهنا. الا كانت هذه فري دونك هذيك لا بروبوزيسيون الاولى كامله راه غادي تكون فري. il existe un élève qui n'aime pas les maths. دابا الا كانت هذه فري دونك اش غنقول على هاد لا بروبوزيسيون كامله من هنا حتى لهنا؟ غادي تكون فري ياك. دابا الا عندي واحد لا كلاس فيه او موا واحد ما كيبغيش لي مات، دونك واش نقدر نقول بان راه تو لي زيليف نيم با لي مات؟ لا، راه قلت غير او موا، يقدر يكونوا شي وحدين اخرين. دونك هاد الاولانيه راه فوس. دونك ما نقدرش نقول بان تو لي زيليف راه نيم با لي مات، حيت عندي غير او موا واحد، يقدر يكونوا واحد ماشي بالضروره كلهم. دونك هادي كي دايره ديك اللي ملونه راه فوس. واش نقدر نقول بان تو لي زيليف ايم لا فيزيك؟ لا، حيت اصلا لا فيزيك كاع ما دويت عليها كاع، حيت باش تكون هذه كامله فري بحال كثرت الهضره مي بغيت نوصل الفكره. باش تكون هذه كامله فري راه تقدر تكون غير هاد الاولانيه هي لي فري، ما ندويوش كاع على لا فيزيك. il existe au moins ولا il existe au moins ان élève qui n'aime pas les maths. دونك واش نقدر نقول عاوتاني بان تو لي زيليف ايم لا فيزيك؟ لا، دونك هذه فوس وهذه فوس. دونك كي داير هاد لا بروبوزيسيون كامله اي فوس. دونك هنا لقيت بان هذه فري ولكن هذه فوس. داكشي علاش قلنا هنا نامبليك با. مزيان. يلا دابا شوفوا معايا كيفاش غنربط هاد لامبليكاسيون اللي هو فوس مع هادشي. تبعوا معايا شنو غندير. il existe، ها هي il existe un élève، ها هو l'élève مالو. il existe un élève، تبعوا معايا هنا، il existe un élève qui n'aime pas les maths. اسيدي ما كيحبش لي مات. ou tous les élèves، ها هي تو، شتو ديك او بعداك، و tous les élèves aiment la physique ولا aiment la physique. tout pour tout. دابا هاد لك نقدر نزيد هنا il existe واحد ليليف من لا كلاس. دابا ديك او عندي في هاد الحاله هي لا كلاس. مزيان. ou tous les élèves مالهم ام فيزيك. اشنو قلنا تما؟ بان ما عنديش الحق نقول نامبليك با. دونك غندير لامبليكاسيون غنضرب عليها نامبليك با. نمشي نترجم عاوتاني هادي tous les élèves. الا رديتو البال هنا هاد tous les élèves راه بحال اللي عملنا بها tous les élèves مالهم نيم با لي مات. انا غندير هنا نيم با لي مات. ها او اي اشنو لا فيزيك. اشنو قلنا دابا؟ انا ما درت والو غير هذيك ترجمتها للرموز. مزيان. يلا تبعوا معايا شنو غندير. خليو دابا هذه نعاود نديفلوبيها باش نوصلها، نبين لكم بان هاد الهضره هذه راه هي هاد لا بروبوزيسيون هادي. هاد الهضره اللي قلت هنا راه هي هادي. دونك ديك لامبليكاسيون اللي درنا هنايا، هاد لامبليكاسيون اللي درنا هنايا راها ما صحيحاش. ها هي هنا داكشي علاش قلنا بان راها ني با فري، ني با توجور فري. دابا غير تبعوا معايا باش نحول لكم هادي، نقول لكم هادي راه هي هادي. بويسكو هادي غلطه دونك هاد لامبليكاسيون كامل هنايا راه غلط.
مزيان. شي بروبوزيسيون ندير ليها نيغاسيون ونلقى هادي. البروبوزيسيون اللي غندير ليها نيغاسيون غنلقى هادي. لا نيغاسيون شي حاجه ندير ليها نيغاسيون ونلقى لي اكزيست هي كيلكو سوا. هاد لي زيليف غيبقاو وهاد ام ولا انيم باليمات شي حاجه اللي ندير لها نيغاسيون ونلقى ام باليمات هي ام ليمات. هاد ها هي ما درت والو غير نعاود نكتب هادشي. n'implique pas بان تو لي زيليف نقدر ندير هنا من لا كلاس مالهم. يلا شي حاجه ندير ليها نيغاسيون ونلقى نيم باليمات. شي حاجه ندير ليها نيغاسيون ونلقى ام باليمات هي ام ليمات. دونك غنمشي ندير هنا ام مات وغندير ليها نيغاسيون حيت النيغاسيون تاع هادي غتعطيني هادي و ام فيزيك. مزيان. دابا اعتبر معايا هذه هي بي. اعتبر معايا بان هذه كامله هي بي. دوك اش غنلقى عندي؟ غنلقى بان هذه كتكتب على شكل غنلقاها بانها كتكتب على شكل نون بي و نعتبر هذه هي كيو. دونك سيبوزي معايا بان هذه هي بي وعندها النيغاسيون ها هي وها هي ونعتبروا بان هذه هي كيو. مزيان. اشنا هي نون بي و كيو؟ هذه راه قلنا في لا ديفينيسيون بان هذه راه هي بي امبلي كيو. ها هي في لا ديفينيسيون ها هي بي امبلي كيو راه هي نون بي و كيو. ها هي دونك هذه راه هي هذه. دونك غنمشي لهذه هاد الاو هادشي اللي عندنا غنكتبوه على شكل امبليكاسيون لان هذه راه هي لامبليكاسيون. لامبليكاسيون تاع اش؟ تاع هادشي اللي درت ليه النيغاسيون تاع بي امبليك. ردوا معايا البال هذه كامله كتكتب على هذا الشكل. دونك وهذا الشكل راه هاد لا بروبوزيسيون راه هي هذه. امبليك كيو. شنو هي كيو عندي؟ هي هذه. n'implique pas. مزيان. هاد بوغ توت ها هي بوغ توت لي زيليف. وردوا معايا عاوتاني البال هادي تا هي راه كتكتب على هاد الشكل. ها هي النيغاسيون نعتبر هذه هي بي وها هي وهذه هي كيو. دونك هذه راه هي هذه وهذه راه هي هذه. دونك هذه نقدر نكتبها على شكل امبليكاسيون. امبليكاسيون تاع شنو؟ تاع هذه اللي درت ليها النيغاسيون امبليك كيو. شنو هي كيو عندي؟ هي ايم فيزيك. بمعنى اخر شنو قلنا هنايا؟ هاد لامبليكاسيون راه ما صحيحش داكشي علاش ضربت عليه. دونك الا كانت عندي بوغ توت نرجعو باش يبان لكم هادشي. الا عندي هنا بوغ توت كل وحده بوحدها نقدر ندير هنا لي بارونتيز باش يبان لكم. الا رديتو في البال دابا هاد لا بروبوزيسيون كامله راه هي هادي. عندي بوغ توت ديك لي اكس هما لي زيليف وعندي هذيك او لونسومبل او هي لا كلاس وعندي ا دو اكس هي ايم لي مات وعندي بي دو اكس هي ايم لا فيزيك. ما عنديش الحق نقول بان تو لي زيليف ها هي تو لي زيليف من او ها هي تو لي هذيك او نقدر نزيد هنا تو لي زيليف من لا كلاس ابارتيان للسي ولا دابا ديك السي عندي هي او في هذا الحال. ما عنديش الحق نقول هادشي. دونك الا كانت هذه فري راه ما عنديش الحق نقول هذه فري. ما عنديش لامبليكاسيون. مزيان. نمشي معكم دابا لا بروبوزيسيون هادي اش غتقول لنا؟ الا عندي il existe وتابعها بوغ توت وعندي هنا واحد لا بروبوزيسيون. شوف تبعوا معايا مزيان. الا عندي il existe هي الاولى وتابعها كلكو سوا عندي الحق نقلبهم. عندي الحق الا كانت هذه فري هذه حتى هي غادي تكون فري.
نعاود الا كانت الاولى فري ولكن شوف شنو فيها إلي اكزيست هي الاولى عاد تبعها كيلكو سوا. الا كانت هادي فري دونك الا قلبتهم الا سبقت كيلكو سوا عاد تبعتها إلي اكزيست غادي تبقى فري. السؤال واش عندي العكس، واش الا كان ردوا البال هنا راه درنا غير لامبليكاسيون درنا السهم غير لتجي الا كانت هادي فري هادي حتى هي غادي تكون فري. السؤال واش الا كانت هادي فري واش عندي الحق الا كانت كيلكو سوا هي الاولى وتابعها إلي اكزيست وكانت هاد لا بروبوزيسيون كامله فري، واش الاخرى الا قلبتهم غادي تبقى فري. السؤال هو واش هادي واش فري، واش الا كانت كيلكو سوا تابعها إلي اكزيست، واش الا قلبتهم الا سبقتي إلي اكزيست وعاد تبعتها كيلكو سوا واش فري. لا هاد لامبليكاسيون راه فوس. دونك شنو درنا هنا بان هاد لامبليكاسيون راه ني با توجور فري. ها هو واحد الكونتر اكزومبل. شنو عندي هنا pour tout x appartiene y شنو قلنا بعدا تبعوا معايا شنو قلنا الا كانت لي اكزيست هي الاولى وتابعها كلكو سوا وكانت هذه فري دونك الا قلبتيهم غادي تبقى فري، ولكن شنو هو الشرط هو تكون لي اكزيست هي الاولى. هاد لا بروبوزيسيون هادي فري ولكن هادي الريسيبروك تاعها هادي ني با فري. واش بان لكم بعدا الفرق بيناتهم؟ واش بان لكم الفرق بين هادي وهادي؟ هادي سابقه لي اكزيست عاد تابعها كلكو سوا الا قلبتهم كتبقى فري، ولكن الا كانت كلكو سوا وتبعتها لي اكزيست وقلبتهم ماشي بالضروره ديما كتبقى فري. شوفوا معايا هادي pour tout x appartient à R il existe واحد لان ابارتيان لان تلك شنو تلك اكس انفيريور ستريكتوم من ان. كي دايره هادي راها فري. علاش فري؟ لان الا خديت هنا سوا اكس ابارتيان لار ديما غادي نلقى واحد لونتي ناتوريل لي سوبيريور ستريكتوم من داك اكس. ها هو كيفاش غادي نلقاه اون بوز. غادي ناخد داك لان نقدر ناخدو هو لا بارتي اونتي تاع داك لي اكس اللي خديت بلوس 1 ولا 2 ولا 3. لاحظوا معايا نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. الا خديت اكس في المثال هي 100.6 واش ديما غادي نلقى واحد لونتي اللي كبر من هاد كاينين بزاف. انا غنلقى لكم واحد ساهل. غناخد ان هي لا بارتي اونتي تاع 100.6 وغادي ناجوتي عليه واحد. اشنا هي لا بارتي اونتي تاع 100.6؟ حيد الفاصله غتبقى لك هي 100 وزيد عليها واحد هي 101 و101 راه كبر من. دونك هاد الان انا لقيت واحد لان اللي ديما خود اكس اللي عجبك ديما غادي تلقى واحد لونتي اللي كبر منه. ها هو ماشي بالضروره هنا تقدر دير هنا بلس 2 بلس 3 غير ما ديرش بلس 0. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا السؤال الا قلبت هادو واش كتبقى فري؟ اشنو قلنا بعدا؟ الا كانت إلي اكزيست هي الاولى الا كانت إلي اكزيست هي الاولى وتابعها كلكو سوا الا قلبتيهم كتبقى فري. ولكن السؤال الا كانت كلكو سوا وليتهم واش كتبقى فري؟ لا. ها هو واحد الكونتر اكزومبل. دونك ها هو هادي راها فري. دابا السؤال الا درنا إلي اكزيست واحد الان ابارتيان من الان واش بوغ توت اكس ابارتيان لار عندنا اكس هادي واش هادي صحيح؟ واش كاين واحد لونتي ناتوريل اللي تو لي غيال كيكونوا صغر منه؟ هادي راها فري. ولكن هادي راها فوس. شوفوا علاش فوس. اش كتقول لنا هادي؟ بان كاين واحد لونتي ناتوريل اللي تو لي غيال كيكونوا صغر منه. وهذا راه غلطه. علاش غلطه؟ لان الا خديت اكس نقدر ناخد اكس كيساوي ان بلس 1. دابا السؤال
واش ان بلس ان اللي هو اكس انفيرور من ان؟ لا، هذه راه فوسات. علاش؟ لان ان بلس ان راه سوبيريور ستريكتومون من ان، ماشي انفيريور ستريكتومون. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.